بقالنا حوالي ساعة مستنيين إن في أي باص يجي. ده ما بيحصلش. مش احنا ممكن ناكل حاجه لحد ما نوصل؟ صح؟ هيجي ده؟ معرفش هيجي بس عندي أمل. ودي آخرة اللي يمشي. قبل ما تيجي اي مكان اسمعي بتحسي كده بيجي امتى؟ هو عامة الباص نزل. هو كده العكس كده. عارف ممكن نجيبه؟ باص ستيشن.
يصحى ينام. بص فين يا شيخ؟ مش احنا ممكن ناكل حاجه لحد ما نبص صح؟ هيجي ده؟ مش هيجي بس عندي أمل ودي آخرة اللي يمشي. اوكي دلوقتي القاعد مستني سيتي باص رايح لما هيجي امتى يا شيخ؟ سريع بس هيجي امتى؟ عشان في بس هيجي اسرع ولا لا؟ بس هو اكيد هيجي ان شاء الله. هو دلوقتي قدامنا نص ساعة الباص يجي. حوالي 10,000 ستيب كده، ممكن يبقى مش عارفة قد ايه بس 10 كيلو مثلا أو أكتر. بقالنا حوالي ساعة مستنيين إن في أي باص يجي، ده ما بيحصلش. ممكن نتعلم من الحتة دي، احنا كده ماشيين ولكن لقينا كده كبيرة هي اللي ادتنا الأمل واقفة جاية تستنى كانت انجلش بتتكلم أعتقد روسية أو يوناني، بس احنا فهمنا إن الباص هيجي إن شاء الله ونص يعني بعد ساعة وربع. يعني يا ريت نظبط. وانا طبعا كنت شايفه ان مفيش باصات بتيجي او مفيش دايما في الماب بيبقى باين الباصات، فالباصات قليله جدا. متخيلتش ان انا ممكن ما نقدرش نرجع. فعلا انا مش قادره ارجع بالمنظر ده. طب انت كده يا جماعه عندك امل ان الباص يجي بعد يعني عندي قليل من الامل ان شاء الله. همشي مفيش طريقه كده بس نقدر نرجع لحسب 10,000 ستيب تانيين. ده هيبقى له عدد الستيبس. المشكلة مش فيها بصراحة، بس المشكلة مش عارف شيء ترجع. والجميل هنا برضو انك يعني ينفع توقف اي حد عشان يقول لك يعني قبل ما تيجي اي اسمع عنه ايه بيطلع الساعه كام هيجي امتى. هو عامة الباص خلاص احنا مستنيين اهو، والباص يا جماعه جاي من هناك. هو بياخد اللفه بتاعته بس الراوند. هضطر البس الماسك طبعا عشان ايه هو كان جاي بصراحة بس مش عارف هو راح فين لحد دلوقتي. الباص فين يا شيري؟ هو هيجي ولا مش هيجي؟ خلاص
كده. هنسيبكم دلوقتي لحد ما الباص يجي. حلوة جميل. ماشي حلو. ما تشوف بس صوتك جامد كده. هو كده